رحم الله الزبيري عندما قال: ما كنت أحسب أني سوف أحييه، وأن شعري إلى الدنيا سينعيه، وكنت أحرص لو أني أموت له وحدي فدا ويبقى كل أهلي. هذا هو الوطن الحبيب، هذا هو دمنا وعشقنا وقلبنا. فأتسلف منكم كلمة اليمن فقط عندما أقول: حبنا، نبضنا، عشقنا، قلبنا، أرضنا. هكذا هي، وهذه اللوحة الفنية بقيادة الطالبة المتميزة هدى علايا. أتمنى لكم متابعة شيقة بتحية من الجميع.
استديوهات أحلى تصوير بقيادة حبيبي والمصور العملاق سامر العبسي، يتفضل معي إلى المنصة.